الأقل يعني من كاركتر، يعني شحال بغيت على الأقل يكون في لو شون من كاركتر، يعني ما يكونش مثلا فيه غير كاركتر واحد كنقول مين تيري لانت هكذا، وكنعطي يعني هنايا ما بين المعقوفات كنعطي شحال العدد اللي بغيت ديال لي كاركتر، وهنا حددناه في 3، فكندير نفس الشي بالنسبة يعني للشون الآخرين اللي هما عندي 4. فكنجي هنايا كنزيد البرينون، وهنايا عندي الإيميل، وهنايا عندي الباسورد اللي هو المود باس. فهنا البرينون شنو بغيتو يتأفيشا برينون، وبالنسبة للإيميل فبغيتو يتأفيشا إيميل هكذا، وبالنسبة للمود باس فبغيتو يتأفيشا هكذا مو دو باس. فكلهم ريكوايرد يعني، والمين مينيموم يعني 3 فقط. الإيميل غادي نزيدلو واحد لاخر، واحد الخاصية، واحد الريغل اخرى اللي هي is unique، يعني خص يكون ايميل واحد، مخصوش لوتيليزاتور يدير لانسكريبسيون بالايميل كثر من مرة. كنحدد لا طابل يوزرز وكنعطيلو الشون اللي هو ايميل. فهنا كنقولو is unique يعني خصو يكون غير واحد، ميكونش إلا جا عندي شي يوتيليزاتور وبغا يدير مثلا دار لانسكريبسيون مثلا بالصمادي ايميل بوان كوم، ومن بعد عاوتاني جا لغدا وبغا يفتح حساب خور، فكنقولو بأن هاد الإيميل هذا راه ديجا كاين فهمتي. فهذا هو الدور ديال هاد is unique. هاد is unique هذا هو الدور ديالها، وكنعطيها لا طابل اللي فيها الإيميل اللي هي users، وكنعطي لو شون اللي هو إيميل، حيت هو لو شون اللي بغيتو يعني يكون يعني كتنطبق عليه كينطبق عليه هادشي يعني هاد الريغل اللي بغيتي أنا. فدابا يعني مني زدت أنا الفاليداسيون ديالي، يعني عمرت الفاليداسيون هنايا، فكنجيو كنتيستي على الفاليداسيون واش دازت أولا ما دازتش. كنقول if يعني this، يعني إلا هي داز if this form تيري validation، وهي يعني هنايا عندها واحد الميثود اللي سميتها الران. يعني الران يعني كتإكزيكوتا، يعني إلا كانت ليكزيكسيون ديال لاخر ديال الفورم فاليديشن كتساوي فولس، يعني عندي أخطاء داخل، يعني عندي دي شون اللي هما فيد، حيت أنا راني محدد بأنه required يعني مخصوش يكون فيد بالإضافة لريغل الآخرين. فإلا كانت هاد الفورم فاليديشن يعني مني الران مني تإكزيكيتات فرجعت لي فولس، يعني كاين شي حاجة اللي ممقاداش في هاد لي شون. فشنو غادي ندير أنا؟ غادي نديكلاري واحد الفاريابل اللي هي داتا اللي كتساوي array. هاد الاري هادي كنعطيها واحد الاندكس اللي هو requires، وهاد requires شنو كيساوي؟ كيساوي validation هكذا validation errors، يعني داك لي زيرور فاليداسيون كنزيدهم انا في هاد الريكوايرز هادي اللي هي كتزاد في الاري. من بعد كندير this مثلا كندير سيسيون، حيت خصني نافيشي داك لي ميساج. هاد لي ميساج دابا هاد لي ميساج ديالو خصني نافيشيهم يعني خصهم يتافيشاو كدي ميساج. فكنقول لي سيت فلاش هكذا فلاش داتا، وكنعطيها الداتا، كنعطيها هاد لي زيرور غادي تافيشيهم في السيسيون، يعني غادي يكونوا في السيسيون باش حنا نافيشيوهم. من بعد غادي نريتورني هادي هاهي. من بعد حيت الفاليداسيون يعني ما دازتش، فشنو غادي نعاود نشارجي لاباج ديالي اللي هي ريجيستر، وغادي نصيفط معاها هاديك الداتا. هاد الداتا هادي
اللي هي هاد لي زيرور هادو. شنو هنايا قالك؟ فهنايا هاد الداتا غادي تمشي لي لهاد الفيشي هذا هنايا، الفيشي اللي هنايا يعني جاوني انا لي زيرور ديال الاخر ديال الفاليداسيون. فانا دابا شنو خصني ندير؟ خصني نافيشي هاد لي زيرور دو فاليداسيون اللي جاوني من الاخر، من الميثود اللي هي يعني ريجستر. فباش نافيشيو هاد الميساج كنجي كنفتح يعني الاخر اللي نفتح الطاق بي اش بي مسطها. فغنجي هنايا غنحيد هادي وغادي ندير ايكو، يعني غادي نكتب يعني غادي نافيشي فاليديشن، هاديك فاليديشن تيري ايرورز، فاليديشن تيري ايرورز اللي هما لي زيرور. وهاد الفاليديشن ايرورز فمادام انني يعني خصني نافيشيهم يعني خدام بوتستراب، فخصني نافيشيهم في وسط ميساج اللي هو ديرور. فغادي نجي لهنايا وغادي ندير هاد، غنجي لهنا وغادي نزيد هنايا وغادي نعطيه حيت هو ميساج ديرور. كل ميساج غادي يتافيشا يعني يعني غادي يتافيشا بوحدو. انا غادي نجي لهنايا وغادي ندير غادي نسد هنا وندير بوين فيرغول ونعاود نزيد السدة ديال الديف. فكل ميساج ديرور غادي يتافيشا ما بين هاد الديف هادي وما بين هاد الديف هادي. فدابا الا جينا دابا راه حنا قلنا درنا الفاليداسيون ديالنا، فإلا جينا ودرنا عاودنا دابا ها هو افيشا لنا الفورم ديالنا. فنصيفط الفورم ديالي فهاهما the non field is required prenom field is required. فممكن انني يعني نبدل هادو. ففقط كنمشي فعندي هنايا في اللانجويج، هنا في اللانجويج الانجليش، لا ماشي هنايا فما عقلتش فين بالضبط. بس دابا راه كيتخلطولي انا مع اللارافيل ومع هادي ما عقلتش بالضبط فين. وقيلا هنا في السيستم في اللانجويج هنا انجليش كاين واحد validation error، هذه هي form validation. فتقدر هنايا تجي وتبدل مثلا هاد كدا شي required. فغادي دير لو مثلا هاد لو شون مثلا هكذا لو شون est obligatoire هكذا. هذه السمية ديال لو شون هو كيعطيها لك اوتوماتيكمون. تبدل بغيتي تبدل حتى هادو must have a value يعني كدا شي must contain a valid email. فكتجي لهنا لهاد كتجي السيستم انجليش، كتجي السيستم language سيستم لانجويج كتجي الانجليش. وهنا في الفورم فاليديشن كتبدلها. بغيتي دير اللغة ديالك كتهز هادو كاملين هاد لي فيشي وكتبدل لهم يعني كتبدل لهم اللغة باللغة اللي بغيتي نتا، مثلا فرونسي ولا عربية ولا باش نتا خدام. كتجي وكتزيدهم هنايا مع هاد انجليش كتزيد مثلا نتا فرانش ولا في الكونفيغ. هنا في الكونفيغوراسيون كتبدلها بلاصة ما تخدم بالانجليش. كنجي للكونفيغوراسيون كنبدلها كنقول له بان اللغة اللي غادي نخدم فين كاينه هاديك تايم ريفيرنس هنايا. فكاينه هنايا اللغة اللي هي انجليش. فمني كتزيد داك الدوسي ديالك نتايا مثلا الدوسي سميتو فرنش، شوفوها هنايا دوسي فرنش. كتجي وكتزيدو هنايا كتقول بانني يعني هي كتجي مثلا انت عندك دوسي هاد انجليش هي هذيك اللي كاينه تما انجليش. ملي انت مثلا زدتي دوسي فرنش كتجي كتبدل هنا كدير فرنش يعني غادي نخدم بالفرونسي ما غاديش نخدم بالونجلي. فكتبدلها هنا في الكونفيغ.
فدابا إلا جينا عاودنا حيت دابا راه حنا بدلنا داك مانيوال بدلنا داك لاخر في السيستيم. إلا جينا وصيفطنا دابا عاودنا صيفطنا الفورميلير ديالنا، شوف فين وصلنا هنايا 22، فهو عطاني لو شون نون إيت أوبليغاتوار، لو شون برينون إيت أوبليغاتوار، حيت ديجا الإيميل والمود باس عامرين، انو هاد الفيل و التليفون فما ما درتهمش يعني في الاخر في الفاليداسيون، فإلا بغيتي حتى هما نزيدوهم فنزيدوهم. إلا بغيتي يعني تتفرض على اليوتيليزاتور يدخل حتى الفيل، فغادي تجي لهنا سميناها سيتي. شنو خور عندي تما؟ الطل، فهنايا فيل، وهنايا تليفون. شوفو بعدا غير السميات ديالهم شنو سميناهم سيتي و التل. فدابا إلا جينا رجعنا درنا لونجسترومون، صيفطنا لي دوني، عاود يرجع عندي لو شون نون، شون برينون، شون فيل، لو شون تليفون ايت اوبليغاتوار. فغادي نتوقف هنا باش في الجزء الجاي عاد غادي نكملو يعني نزيدو الموديل ديالنا، وغنشوفو كيفاش غادي نزيدو لي دوني في لاباز دو دوني، يعني ملي تنجح لنا الفاليداسيون. فنتشوفو في الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.